يلا تغفر الذنوب وتجلي الغمة، شبيت حسن الظنون في قومة ثم رمت، والسيف من جارده والعبد من عمه، يا ابوي سلمان سلم لي على محمد، في الدولة اللي الركب المجد من ضمه، تاريخها في عروقه المفخرها ممد، مليكها الحالية اللي ضفها كمه بحد الاجرب الراس المعتدي سمد، ومليكها القادم اللي حطها يمه للعز والفخر وجروح العرب وضمد، يزمها للسماء وتروح من زمه، يزمها للسماء وتروح من زمه، والناس ما بين متشكرة ومتحمد، رجل على امه لقام ورجل عن امه، رجل على امه لقام ورجل عن امه، وقف ودم العدو في العرق متجمد، ويا نشدري خبيث والعرب لمه، قال من ذا قلت مفرحة الكمد، ومن اشرف ملوك الارض وخير لامه، لو نزع له المقامه قصير العمد، فعله مسميها لا احد يقول لي سمه، ما ينكره غير خبله او شخص متعمد، واللي لو معذبك يرجع البطن امه، وابوه يحضر كبيره الجنه ابوه همد، يذبح له العجله ويغسله من دمه، ويصيح من شهر ذو الحجه الى جمد، ويصير بحمله والحمل الله يتمه، ثم قيل سماه محمد والحديث امد، والله والله ثم في ذمتي ذمه الذمه، اللي يجيها العلم ويعمد ان يولد ويوصل التسعين ويطمه ويشيب عارضها ويجي عينها الرمد، منافس ما هو منافس ولد سلمانه في القمه، ما هو منافس ولد سلمانه في القمه، لكن من الكاس كيف راسك وخمد، ناس تخوض المعارك ما لها همة، تبغي تحوز النصر وسيوفها غمد، وتنافس اللي يعوي الذيب لا شمه، طغى بذكره وعاد أذكارهم خمد، كل القم مداجها ولا خذت همة، عينه على البرق لا ملاح متصمد، ما فيه قمة ما جاها عاصم الهمة، دور وتلقى عليها جرة محمد.